فماش تشويش اليوم سي. c'était من فضلك يعيشك، تفضل سي تيسير. c'était من قبيلك تشوش علي. c'était فشي بكري ملثوثي. تيسير déjà مازلت ما جبتش الادوات نتاعك، انت صحابك سبقوك وجابوا ادواتهم وكراساتهم والغلافات الكاروات، وانت جاي بلاش وتزيد تتكلم. c'était يخدم فينا. c'était نتاعي تصورها هنا شنو هي c'était؟ هذا بو استريح، هذا بو استريح. جاف نجم تكون كده فهمت. معاناة يومية، معاناة يومية. كان هكا يا خويا. كنت وعدتك برشا حاجات جعفر، منهم المسرح اللي جاي ما تخافش. يعني c'était ريم. ايه. شو كيفاش انا نحكي معاك بعقلك معناها على اساس. هاي سيدي شوف، l'anglais كل مرة اليوم باش نبداو بحاجة سهلة وانت تحبها، ببحر. ببحر. دور الحيوانات. حلو. سهلة ما Animals. يا سيدي نبداو. The dogs. سين جيم معري. انا باش نسهل عليك جعفر. Yes. ليك انت برك. Yes. نقول لك الحيوان بالعربي وبال français. Yes. باش انت تمشي لي بال anglais. Yes. نبدا معاك سيدي. بوماتون بال français. Father mother بوما. Hibou بال français. In English or in French؟ هات بال English اللي عندك مبروك. قول بال français قبل. ايبويشن. ريت علاش نحب نعطيه ال français، خاطر باش يردها بال anglais. باهي، hibou ولا شويت خاطر فيها bien sûr. Chouette. Yes. Donc بال anglais qu'est-ce que ça donne؟ C'est chouette. Qu'est-ce que ça donne؟ رافع. شنو؟ بال anglais. اعطيني بوما. الحيوان نتاعي، انا ما نحبش حيوان تاع جعفر. زينب. بربي ما نساش الحرف الاول، خاطر والله خفيت عليه الحرف الاول كاو. او. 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 او بو. O W هي déjà. Hobo hobo. غلط. اي O W، مازال حرف اخر تيسير. لا لا لا، مش أو. غلط، مش معناها مش الجو هذاك. او كحليل. Owl. Owl. W L، البومه. نمشيو لا. للي بعده، رافع. تفضل. مياو. ان شاء الله حيوان اليف. سنجاب. أوه. هو نيستي. هذوما ساهلين. رافع رافع. السنجابك اللي السنجاب. كل هذاك هو. هذاك. Raton laveur. دقه دقه قلبي. امستير. اش قلت؟ Raton laveur. حيوان اخر. انت تحب ال français تحكي، نعطيك ال français وتمشي لل anglais. أعطيني Écureuil. Écureuil. اه l'écureuil. اي بال anglais يبدا بال S. Solution. سنجاب. هيا سلم، ما تعرفش لا ماهوش سنجيب جعفر. والله نجم نفتح قوس على السنجاب، الامستير مش سنجاب. اي. امستير. طلع علاش مرت الامستير تعيش في هولندا. امستردام، خاطر امستردام. دام. أمستردام. واو صحيت. أمستردام. ريت الخبرة والله لا صحيت زينوبه. باهي، شكون عنده السنجاب؟ ما كانش خلينا نقول. Squirrel ولا حاجة. انت اسمع اختي. ها خذي التليفون. Squirrel. Squirrel, yes. Squirrel. Squirrel احسن. نزلنا صفر في كل بلاصه. لا لا، ما عطيتش الاسم كامل، لا المرة الاولى لا المرة الثانية. اللي قاعد يقطر عليك بالحرف بالحرف قول له يعطيك الجملة كامله. الو. قلبناها. زينوبه، فرس النهر سهله. Hippopotame. بال anglais. Hippopotamus. اي انطق صحيحه ترى. Hippopotame. لا، فماش إيه. Hippopotamus. لا. Potatoes. اي فماش Voilà إيه. ال H ماهوش muet. هي hippopotamus. صحيت. Thank you. وذاك علاش نتربجوا بيه نقولوا له hippo. Hippo, yes. Happy absolutely. معناتها انا أحسن. قلت I have a point. Hippopotamus كيما شنو Bien قلت sûr. انت. غلط. Hippopotamus. ياسر بعيدة، ياسر تحسك بعيدة. Parent انت كان بالفرنسي ما تعديش انستي. لل anglais. انستي انستي. تحس فما ظلم. لا لا، صعب برشا. هذم صعاب، hippopotame ما تعرفش. انا عمري ما عشت مع hippopotame، ليه؟ اعطيني حيوانات بحذايا في تونس. نعرف. نعجة برجني hippopotame. كي نرجع لك تو نعطيك الدرجة. تحسها صعيبة. رباب رباب. Yes. الحوت. لا عاد. Baleine معناتها. لا عاد. ال baleine. Baleine. اي خاطر مش تلقى وقت هي التليفون. إيه. تفضل. والله ظلمتني ناس. هاي هي هاي. الحوت baleine يبدا ب W in English. هو عليا هو. هاي. Baleine. هاي ما تعرفش تيسير. لا لا. Wolf. غلط غلط غلط، ما عادش تسمع زعفر جعفر. Wolf. Wolf هذاك ذئب. Wolf. هذاك سارة. الذيب. رافع كانت صراحة نجم. It's a whale. W H A L. هذاك علاش سماوه ويلي في sauver Willy زعما. انا prof عربية في الدنيا. OK d'accord، ما عندك anglais باهي والا تفيس علينا خاطر احنا نسمعوا واو واو كيك نقولوا عليها. لا ما نغشكش، باهيه في كل شيء. امور قرايه ما نغشكش زاد في والله ما نغشكش. خلينا نعطيو لجعفر حويجه سهلة ونرجع لك. many water in us. نعم برشا ماء علينا، جبت علينا الماء يا ربي. تعرف بالحق نحس كتافي رزان. اي والله physique منفوسة. تيسير خفاش. خفاش chauve-souris اللي المرة اللي فاتت حكينا عليه، اللي هو le seul mammifère شنو يعمل رافع؟ le seul mammifère اللي شنو قريناها المرة اللي فاتت؟ اللي بيض. ال mammifère اللي يطير. اللي يطير. Alors ب l'anglais sûr فما bat. اسمه bat صحيح. باتمان الرجل الخفاش. الرجل الخفاش صح. جعفر ماك تحب حيوانات تعرفهم؟ هاي اختي الفراشة. سوبرمان. انا خليني وحدي. لا عاد en français papillon. احسن. استنى باهي ما ندخلوش في الاشارة. c'est bon بال anglais ما تعرفهاش، خليني انا توا. لا يقولها. نقول انا؟ كان باش تقول هذيك اللي نستنى فيها ما تقولهاش. والله لا. ترى butterfly. واو هي صحيحه. نموت على ياسر رومانسية. لا butterfly فيلم نار. عندنا بوتيك فيلم فما فيلم فما اغنية. تحب تعطي النقطة لجعفر ولا؟ لا bien sûr. ما نخواش bien sûr. لا زينوبه. اي alors وحيد القرن. برجك بالحيوانات الكبيرة. وحيد القرن اي بالفرنسي. بالفرنسي rhinocéros. oui l'unicorn. unicorn ما هو هكا. one centière. unicorn كيما unicorn. والله ساهل. نجم نقسموا النقطة. لا باش تقسمها هي وتليفونك. alors والله اللي خذيت. لا unicorn رباب نقسم. رباب اخطبوط. octopus. octopus. octopus صحيح. اما لا حرقت مرحلة الفرنسي. شو اسمه بالفرنسي؟ شنو octopus؟ poulpe. poulpe نعرفوا عاد جيبوا تيسير صحن لولاني poulpe هذاك بال P. poule panée. poule panée. poule panée. لا والله اسم يا ربي تعبت. كمونيه pieuvre ولا poulpe؟ la pieuvre كي تبدا كبيرة وال poulpe. voilà bravo. نرجع هوني صحيت. شكرا رباب. ساهله والله ساهله juste تنطق. والله لاني فايس عليكم راني ننطق بالصحيح بالحق. لا تعمل لي كواتش. حيوان البطريق. بطريق. le manchot. بطريق. انا le pingouin. pingouin. شو اسمه بالفرنسي؟ بطريق اللي هو pingouin. يا زين. لا قلت بالفرنسي. بالفرنسي اسمه pingouin. صحيح. yes good for you. نقطة أخرى. جميل برافو. يا سيدي نرجعوا جعفر. والله سهلة وفيها برشا مسرح en plus، لازم يكون عندك ال référence برجولي. بجعة. وين المسرح اللي فيها البجعة؟ اي فيها برشا مسرح وزينب قاعدة تتغصور تحب تقول له. لا عاد زينب نسمع راني squat squat في برشا رياضة تونس كاملة. خليني نحاول. عندي ثلاث محاولات. ثلاث محاولات عند زينب برا زينب راني غمضت عيني. صحيح like the like ذاك ال squat. فما نتاع تشايكوفسكي اللي هو la référence la référence la décennie. Mr. Rain and I miss you like a desert Mr. Rain desert that's mean Sahara desert. That means swan. باهي swan. swan swan فيلم معروف على الاخر. هو راهو Lake of Swan. هي اوبرا Swan Lake اسمه مش Lake of Swan خاطر قاعد ترجم بالفرنسي انت. alors c'est le lac des cygnes. lac des cygnes طبعا. اسمع كي ما تفرجتش فيه The Swan Lake. يا جعفر هذا كي ما تفرجتش فيه. سيدي اول حاجة خليتوا المخرج يتنمر عليا ويقول لي برشا chevauchement وكذا فالكم يعيشكم. chevauchement بال anglais. اي صحيح chevauchement بال anglais يا سيدي. ما نعرفش انا كي ما نعرفش نقول ما نعرفش. سلحفاة. علاش حطيتوها لي؟ امشي يا خاطر باش نفكروك في القصة نتاعي مع السلحفاة. ما نعرفش. قتل سلحفاة يعني ستيريم والله حفص عليه بالكهرباء. madame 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 tortue. tortue بالفرنسي بال anglais ninja turtle. madame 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 ما عندكش ثقة فيا. turtle. كيفاه؟ turtle. هي ninja turtle. turtle. مالك تونسي انا اسمي جون وين. لا ميسالش ما نتعلموا حوايج. صحيتو جعفر مرجع خير. ان شاء الله. مستوى القسم، مستوى مش انسه. المرة الجاية مش خير. كيف في l'anglais المرة الجاية نفس المستوى كان مش اتعب. نعملوا مسرح ب l'anglais. مادام عندي 3 points راهو بشوي، مادام تبداش هكاك كلهم انا ربحت راني. اي bien sûr، نحسبوا رانا بعد ونهبطوا bien sûr. انا فقت راساتك الساعة سي تيسير، بعد تو نحكي. شكرا لكم زينوبه، يعطيك الصحه. رباب شكرا. الجندي الخفي نتاعك. والله ليه، والله ليه. اخذ. تيسير دخول طيب، يعطيكم الصحه. جعفور وسي، هذه كانت سين جيم مع ريم. سين جيم.